هناخد بصة سريعة جدا على الورك فلو. هنبدأ أنا ككاستمر دخلت على الويب سايت بتاع الشركة وطالب أكتب بياناتي، أحط الإيميل بتاعي، XYZ اسم الشركة بتاعتي، وهطلب اودو functional outsource، هقول له أنا عايز quotation for a functional outsource. أنا ككاستمر دلوقتي مليت البيانات على ال contact us. حاليا هيجي دور ال CRM contact، نفترض CRM، نشيل pipeline، هنلاقي في النيو عندي في pipeline نيو جالي اودو function outsource. فجال اودو function outsource، الفون نمبر بتاعي اللي انا حطيته sales team، طبعا ده بناء على اليوزر اصلا. طبعا بقول لك I need a quotation for a function outsource، نعمل new quotation ونبعته للكلاينت. طبعا الكلاينت ده جاي جديد فهعمل create new client. لو هو an existing client فهعمل link ل existing client، اقول له create confirm. معايا طبعا اسم الكلاينت والكومباني بتاعته، وهو كان طالب مني اودو فانكشن. انا عندي سيرفيس اسمها اودو فانكشن، السيرفيس دي انا عاملها الساعة $20 وهبعت له send by mail. طبعا ده amount after tax هو $23. افترض ان الكلاينت وافق واقول له confirm order. طيب حاليا هو عمل لي حاجتين، عمل لي بروجكت جديدة وعمل لي جوه بروجكت تاسك. البروجكت دي هتبقى اسمها 24 SO0024. حاليا البروجكت مفيش عليها اي بيلينج ولا تايم شيت. نفترض انا كفانكشن كونسلتنت دلوقتي رحت للكلاينت عشان ابدا معاه ميتنج، اخش على التايم شيتس وهنستخدم التايم شيت ابلكيشن. وانا قاعد عند الكلاينت بسهوله جدا عن طريق الموبايل بقدر اعمل ستارت، هقعد معاه في الميتنج، بعد كده بعمل ستوب طبعا لو الميتنج خلص. البروجكت ده تبع SO23 تبع التاسك وده فانكشن، وهنقول افترض ان احنا قعدنا معاه 4 ساعات ونص. work summary ده كان gap analysis for purchase، ونقول له save. تاني يوم رحت مع كلاينت قعدت معاه تاني ونعمل start، او نفس اليوم قعدت مع إدارة تانية، وهنقول ان انا قعدت 27 ناس التاسكس وقعدت معاه 5 ساعات المرة دي للجاب analysis for sales. راح هعمل سيف، يبقى انا كده عندي 2 5 ساعات 4 ساعات ونص، يبقى انا كده عندي 3 ساعات ونص. جميل جدا. طيب فتحنا البروجكت هنلاقي البروجكت رقم 24. فتحنا الاوفر فيو، انا كمحمد في عندي 9 ساعات ونص اهي.
طبعا 9.5 دي build on time sheet 0 invoice، لسه مفيش ولا invoice، و 2 invoice، وهنبص على minus 28.5 دي جت ازاي. هنرجع لل SO وقت عايز افلتر الكلاينتس، نخش على to invoice orders to invoice، هلاقي 24 وعايز ابعت الانفويس للكلاينتس، اقول create invoice. في عندي smart button هنا بيقول لي total tasks hours per SO اللي هي 9 ساعات ونص. all regular invoice create and view. يبقى انا عندي 9 ساعات ونص، الساعة ب20، يبقى الاجمالي 190 بلس التاكس اللي هو 218. اقول له بوست، انا رحلت الفاتورة وهدفع البيمنتس بتاعي عن طريق الكاش واقول له valid. طيب عايز اعرف انا كسبت او خسرت قد ايه في البروجكتس اللي تمت حاليا. لو رجعنا تاني للبروجكتس، رجعنا الاوفر فيو بتاع الاس او 24، هلاقيين ان انا دافع 190 بس اصلا تكلفة المشروع عليا 285، يبقى انا خسران 95 دولار. التكلفة دي جت من فين؟ جت من البير اور ريت بتاع الموظف. البير اور ريت بتاع الموظف اعلى من السيل برايس اللي انا بحطه للموظف. لو فتحنا ميتشل اللي هو عمل التاسك دي، HR settings، هلاقي ان هو بياخد 30 دولار الساعة، بس انا بايع الساعة ب20 دولار، عشان كده انا خسران الخسارة الحلوة دي. بس كده انتهينا من حاجة سريعة جدا ازاي